طبعا مشاهدينا هنا المروم يمكن اعطيناكم اجواء الاشواط، لكن نستغل احنا تواجد النجوم المميزين دائما. عندنا نجم قادم مستعد يا اهل الشلة، نجم خامة ذهبية، صوت لامع مميز ان شاء الله من بين المنشدين. محسن المطارد، يا مرحبا يا ابو محمد. يا مرحبا، ما شاء الله. حياك الله. ما شاء الله يبيك ويطول عمرك ان شاء الله. اسئلة ما عندي، راعي الصوت نبغى نستمتع به. انا ما احب الاسئلة، احب امشي دغري على طول. مثلي يعني، روح برا شو يقول. الله يجمل حالكم ويطول عمركم. وعلى ذوقك. انا عندي والله غزل، رجال قلبي خضر. شفتوا الغزل؟ انا نبغى غزل، احنا قلوب خضر. قلبك مثل الميكروفون ياس. مثل الميكروفون ياس قلبه، نعم. وعندي يا طويل العمر شله قد شليتها لابو حمد. شو يقول؟ يقول ما كاني أعرفه ولا كاني أبغيه، وأنا عليه من أمها حب وأجرع، يا كثرها تسلمة يوم ألاقيه، لي عين تكتب له وله عين تقرع، وين حال طاريه تجاهلت طاريه، ما كان يدري عنها وانا بهدرع. وسلامة سامع. صح الله لسانك. صح الله بدنك. لا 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 لا، اصبر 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 اصبر، ما شاء الله، صلوا على النبي يا رب. هالصوت الجميل مخلينك قاعدين جله وعد عشان لا لا مخلينك. غير والله يا طويل العمر. المنكوس عندك؟ المنكوس لابو مانع صالح، انا ما عندي فيه. زين، لاني متعود والله على متعود والله على الشلات. على ذوقك مرة. عطنا للحالة. عندي والله للشاعر فهيد المطارد. شو يقول؟ يقول يا وجودي يوم شاد وراحوا به بعيد، وقطعوا به فرجتين من قصر ميدانها، أبعدوا به عن عيوني وخلوني وحيد، والعرب عندي ولا فادني فهناها، أكتم العبرة مع الحزن والجرح الجديد، لين صارت دمعة العين برهانها، علموني المطارش بالعلم الوكيد، قبل يفني البعد روح باغت خلاناها، يا منادي بالغلا ما عطاكم لي بريد، فيه من مزن المحبة ومن وداناها، سود الله وجه الايام والحظ العانيد، الحقت نفسي جاهدها وخاف شاناها. سلامتكم يا رب. صح الله. صح الله بدنك. الحين نبغي بيتين، نبغي بيتين ختاميات بلحن ثاني ختام. يا اهل الهجين يا مدورين النواميس، يا اهل البكار السابقات الاصيلة، يا اهل الهجين ترك دو العنب ليس، حمدان بن مكتوم ما في حيله، ومن شرب فنجاله قبل يدخل الريس، يا محق مسراحه ويا محق ليلة، وراعي الهجين تكثر عليه الهواجس، والشوط دامه فيه دور بديله، حتى ولو غير شعار البرانيس، الناس تعرف سبق هجنه وخيله، فاعوس قوم من شيوخ فواعس، ما في خياله حاجة مستحيلة. سلامتك. الله عليك، أشهد أنك ختمت خاتمة.